مستلمينه لاسماعيل تمر هاليومين. لك دشوا العباد يا اخي، ما بدك تعتبره معارض قديم لا تعتبره معارض قديم، بس كمان ما فيك تقول عنه شبيح. بالوقت اللي كان الاسد عم يقصف بالكيماوي طلع هو وغنى للكيماوي وقال له اياها للاسد، صاروخك ما قتلني بس اضطريت اني غني. يعني هلا اذا طلع اخوه وقال لك انه هو كان يحكي لي ببيناتنا انه هو معارض، رح تصدقوه لاخوه؟ لا، رح تقول عم ببيت صفحته. واقعيا يعني الناس اللي بحق لها تحكي هن الناس اللي كانوا بإدلب اللي عن جد قاتلوا، الناس اللي كانوا بريف حلب هن اللي عن جد قاتلوا، هدول الناس اللي بحق لهم يحكوا وبحق لهم ينتقدوا. بس ها شوفوهم عم يحموا لاسماعيل تمر بحلب، وهي دليل المحبة. يعني تجمع الناس هذا مو بالمئات، مو عن عبث، هي عن محبة. والزلمة اسماعيل تمر ما فينا ننكر، لا انا ولا انت ولا كلياتكم، الزلمة مجتهد، كاتب ومغني وملحن وممثل وبيعمل ندوات وما شاء الله عليه، وين ما حطيته واقف مثل الزبدية الصيني، منين ما نقرته بترند. اتركوا العباد في حالها يا زلمة، اتركوهم.